الصناعة التقليدية. هادو هما زوج حوايج، الفلاحة والصناعة التقليدية، اللي بهذا تكون الدور عليه التنمية الجامعة الاخرى تاع كل القطاعات الاخرى. كما التين تاع القطاعات الاخرى لازم نديروها في نص صغير.